Hi. Hi. الحفلة كانت رائعة. Top, top, top. تبارك الله عليك. تحية على الوليد ديالي حميد بطمة. فخورة جدا انه اليوم الوالد ديالي وعائلتي كاملة، الوالدة معايا اليوم. Vraiment رضاتهم هي اللي واقفة معايا ورضات الله سبحانه وتعالى وحبكم ليا. كنبغيو نشكركم، ياك الوالد؟ كنشكرهم بزاف، وتحية مسناوية غيوانية من عند الوالد. وبهذه المناسبة كنبغي نكرم الوالد ديالي صوت المسناوي الغيواني لأنه يستحق التكريم في هذا المسرح الكبير وامام جمهور كبير ومن بنته. ما كاينش اللي غيكرم احسن من بنته. كنقول ليه تبارك الله عليك. وايمان طبعا عجباتكم اليوم، وابتسام مسمينها احسن manager. تبارك الله عليكم، كنبغي نشكركم كاملين. والوالدة ديالي حتى هي، انت حشمتي، ما بغاتش تطلع، بغيت نكرمها ولكن حشمات لانهم هما على راسي وبلا بهم ما كنسوى والو. الف مبروك هاد التكريم الوالد. تبارك الله عليك الوالد، شي تصفيقه الوالد. ناري، عرفتي بغيت شي تصفيقه واعرة على الاستاذ الكبير المايسترو زكي بشعيب. تبارك الله. في جمالك اليوم. وفي الجمال المياه. ودوك اللي وانتو Oui، باباها باباها.